هذا خصهم يديروه، يعني يديروا الوسائل الطبيعية للحراسه. الكلاب اسيدي الا كان تا الطوس كيغوت. الطوس هو تا هو عنده شي غوتات. الطوس راه بحال كينوح على الموت. بحال كينوح على الموتى. عنده شي غوته قاصحة. المهم يديروا وسائل طبيعية للحراسه، ومنهم هذا، منهم فهمتي. ودوك l'alarme كاين الناس اللي كيستعملوا بهاد l'alarme. لا l'alarme قلنا الا كان شي واحد ولد الدار يقدر يكون ولد السيد، ولد الفلاح. لذلك هذوك الكسابه وداك الشيء ما ينيجليجيوش، ما يحيدوش الفرضية ديال الدراري. يقولها بحال والو، هاد الدري جاب لنا الشفار، وتقول لهم لا ولدي ما عرفت شنو ما كذا، ولدي راه يضل مخبي في حفره تما برك تيضرب في الجوانات، وتجي تقول لك لا ولدي كذا وكذا وكذا. تشك في ولدك الاول وتشوف شحال كتعطيه ديال الفلوس، وامو شحال كتعطيه، وشحال كيسرق. كينقب من الدار، ينقب حبيبات، ينقب قميحات ضروري، اييه بيدو ديال الزيت. راه كينقب. وشحال كتعطيه انت وشحال كي consommer. انت ما عطيتي حتى ريال وشاري موتور جديد C 50. منين جاب الفلوس؟ منين جابها؟ خص بنادم يكون كيفكر شوية، منين جبتيها؟ سرقتي راه ما وصلتيش لدرجة ما عرفت شحال الموتور. اما لا تسرقوا البهايم من وراها كتبان عليه النعمة. ها الموتور كتبان ليه النعمة. كتبان ليه حوايج اخرين. فهمتي؟ كيقدر كاع يمشي يخطب في الفاتحة. تما عرف بلي النعجات مشاو. صافي عرف الخرفان مشاو. سي سعدون، باش نتفاداو هاد les risques في السرقة، ومثلا الانسان واخا يتسرق على الاقل ما يتاذاش بالصحة ديالو، كما قلتي ما يتضربش، ما يتعرضش لواحد العنف، شنو النصائح اللي تنصح الناس كما قلتي ما يخرجوش من الجهة اللي فيها؟ انا كنصح الناس، ولكن كنحث الادارة باش تبدل الطريقة ديال التعامل مع الناس العنيفين.